شباب حضروا لنا الغراض، الاضاءة، كاميرات، الديكور، كاميرات مفولة شحن، كل شيء جاهز. حضروا لنا اياه. اسمر، راجعت النص حفظته؟ راجعت النكت اللي خلت الكان القفشات هاي اللي تضحك؟ نكتك السخيفة. لك قشمر، الناس تحب تضحك، لك انت بس تعلمن وقولن، ما لك دخل. يعني بشرفك انت جايب لي الموضوع تريد نحكي بيه؟ كل عقلك انت؟ كل مشاكل الدنيا جامعها بالفيديو؟ لك شو اسوي لك اني؟ لك مو هو العالم كله هيجي قاعد يصير يعني؟ لك انت ايش قاعد تسوي لي؟ هو العالم كله يجي بالمشاكل، شلون احنا ما نحكي يعني على الشغلات؟ ما نوعي الناس؟ الخاطر الله، الخاطر الله، قوم وصور يعني، قوم. شلون يا هذا؟ لك انت بس قوم، بس قوم شوف هناك من قاعد ينتظرك يا ولد غشيم. قوم شوف من اللي ينتظرك، من اللي ينتظرني اني؟ انت بدي قوم، بس قوم قوم وشوف، شوف من اللي ينتظرك. لك هذا عزيز المشاهد، يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بك، وشكرا لانه قاعد ينتظرني. تعال وكالعادة حلقة جديدة من قناة مو اكسبلاينز. وبعد فرحة زلاطة بالاسبوع الماضي قرر انه يفرح زوجته وياه ويشتري لها هدية، لذلك قرر انه يشتري لها سيارة تسلا. وسيارة تسلا عزيز المشاهد فد شيء فاخر، وزوجة زلاطة تستحق هذه الهدية. لكن المشكلة عزيز المشاهد انه بعد ما يسوي الاوردر زلاطة يلقى انه الموضوع يحتاج وقت طويل على ما توصل السيارة والهدية لأم زلاطة، وهذه مشكلة كبيرة عزيز المشاهد. ومو بس هيك، قرر انه يحاول يطلب سيارة معينة اخرى من غير شركة تسلا، لقى الموضوع نفس الشيء، وبهالحالة راح تكون مشكلة وما راح يقدر يشتري الهدية لزوجته، لذلك قرر انه يشوف لها جهاز الكتروني ثاني. لكن لقى الموضوع نفس الشيء، يا اما الجهاز اللي هو يريده ما متوفر بالسوق او سعره غالي اكثر بهواية من السعر الطبيعي بالنسبة لهذا الجهاز. المشكلة يا عزيزي المشاهد انه السوق يفتقر للشيبس بهذا الوقت، لكن مو هذا الشيبس حقيقة، هذا الشيبس لانه مو صحيح. العالم حاليا يفتقر للشيبس، والشيبس ما اقصد به عزيزي المشاهد الشيبس اللي انتم تاكلوه، لكن اقصد به المايكرو تشيبس او الرقاقات الالكترونيه او اشباه الموصلات. فهمها مثل ما تريد انت تفهمها. هذه الرقاقات الالكترونيه هي عباره عن قطع صغيره جدا تكون باعداد كبيره بكل جهاز الكتروني، واللي هي اللي تحتوي على السنسور. المشكله بدت ويا ازمه كورونا، فبازمه كورونا هوايه من الشركات وقفت مصانعها ووقفت التصنيع عندها، لكن فتره الاغلاق كانت اقصر من الفترة اللي كانوا يتوقعوها هذول الشركات، فرجع الطلب زاد بشكل كبير بفترة كورونا على الأجهزة الإلكترونية من الناس، لأنه كلها جالسة بالبيت وتحاول تستخدم هذه الأجهزة. فمصانع أو شركات اللي تنتج هذه الشيبس أو هذه الرقاقات الإلكترونية كل جهاز له شيبس معين يقدر يرهم يشتغل بهذا الجهاز، لذلك بدأت الشركات تحور هذه الرقاقات اللي صممتها للسيارات إلى رقاقات يتم استخدامها بصناعة الأجهزة الإلكترونية. وبعد ما فتح اللوك داون ورجعت شركات السيارات تشتغل وصار الطلب عليهم عالي جدا، رجعوا يريدون يطلبون رقاقات إلكترونية من هذه المصانع. المصانع قال لهم نعتذر، واحنا ما مستعدين نرجع نحورها ونرجعها للسيارات، لذلك نعتذر وشوفوا لكم مصنع ثاني. وهيك يعني بكل بلطحية ما نريد. مشكلة هذه الرقاقات راح تطول هواية، فالمصنع الواحد اللي ينتج رقاقات يكلف تقريبا $1,000,000 حتى يتم بناءه، لأنه يحتاج جو معين. فتخيل أنت المصنع اللي يتم إنتاج به هذه الرقاقات الإلكترونية يكون أنظف من المستشفيات أو من غرف العمليات، ويحتاج إضاءة معينة، ويحتاج وقت أيضا لإنتاجه، وكل هذا الشيء يتم إلكترونيا عن طريق الآلة بدون تدخل بشري، لأنه حساس ودقيق جدا جدا. ومتوقعين مشكلة هذه الرقاقات تطول إلى نهاية سنة 2023. فبالفترة القادمة راح تشوف إنه الأجهزة الإلكترونية تصعد، أو الجوالات تصعد. مثل آيفون بكون ما تشتريه $1,200 راح تقدر تشتريه $1,500 بسبب الشيبس. مو بسبب تشيبس، خاوة. بعد ما شاف زلاطة المشكلة العويصة اللي مر بيها بسبب الرقاقات الإلكترونية أو الشيبس، قرر إنه يشتري منتج بعيد عن الإلكترونيات وبعيد عن الشيبس. لكن المشكلة
شايف انه يا عزيزي المشاهد انه ايضا المنتج ياخذ وقت طويل على ما يوصل الزلاطة ويقدر يهديه زوجته، يطول هواية، والمشكلة كانت بسبب عمليات النقل. يا عزيزي المشاهد هذه المشكلة الثانية اللي موجودة حاليا بالعالم. More than a week after President Biden announced seaports here in the Los Angeles area. مع بداية فيروس كورونا اللعين قررت هواي دول أن تغلق الموانئ مالتها وتوقف عمليات النقل والشحن بسبب انتشار فيروس كورونا. وبعد ما تم فتح الحظر بمعظم دول العالم أيضا كانت العالم متعطشة للشراء. المشكلة عزيزي المشاهد كانت تتلخص بثلاث نقاط، إذا قدرت تفهمها راح تفهم مشكلة النقل اللي صايرة بالعالم حاليا. أول نقطة كانت لما كانت يتم شحن البضائع من الصين مثلا إلى دول أوروبا أو دول مثل أمريكا، فيتم شحن البضاعة، يتم تفريغها، لكن قبل كانت بالطبيعي أنه يتم تبادل البضائع أو يتم تبادل تجاري بين الدول. اللي صار أنه بعد ما قامت تصدر الصين إلى دول أوروبا أو دول أمريكا مثلا، هذه الحاويات كانت ما ترجع مليانة بضائع، لكن قامت تبقى بهذه الدول فارغة. هذه الدول ما قامت تصدر أو تسوي تبادل تجاري مع الصين وترجع بها البضائع. تشوف أنه حاليا معظم هذه الكونتينرات موجودة بدول أوروبا متركزة بالموانئ، وأيضا بأمريكا متكدسة بشكل كبير جدا فارغة، ما يقدرون ينقلوها يرجعوها لأنه ما يصرف لهم، ما يصرف لشركات النقل أنه ترجع هذه الحاويات فارغة إلى الصين. المشكلة الثانية هي اليد العاملة بشركات النقل. ففترة كورونا هواية من الأشخاص اضطروا أنه يتركون شغلهم، ولكن أيضا المشكلة الأكبر أنه يتركون شغلهم بسبب أنه هذه الدول اللي كانوا ينقلوا لها البضائع ماكو دولة تسمح لهم أن ينزلون عليها، لذلك كانوا يضطرون عمال النقل يبقون أشهر على السفينة وما ينزلون بأي دولة، ما يقدرون ينزلون بأي دولة خوفا من انتشار فيروس كورونا. المشكلة الثالثة هي الخوف العالم أو الطلب الكبير على البضائع اللي موجود حاليا بالعالم. دول أوروبا فرغت أو قلت بها البضائع اللي كانت موجودة قبل بها، أمريكا نفس الشيء، الصين ما تقدر تحول أو تقدر تصدر هذه المنتجات لأنه هي بنفس الوقت تحتاج هذه المنتجات، تحتاج هذه البضائع. إلى وين راح تستمر حقيقة ما أعرف. وبعد ما زلاطة شاف كل هالمشاكل قرر أنه خلاص لا يشتري هدية زوجته ولا يشتري لها منتج ولا سيارة ولا أي شيء، يقعد وياها جلسة هادئة يسمعها كلمات حلوة ويحكي لها كلام حلو وخلاص. لكن المشاكل ما تنتهي ويا زلاطة، يعني بعد ما قرر أنه هو خلاص ما يشتري أي منتج الكهرباء طفت، لذلك قعد زلاطة بدون منتج، بدون هدية، وبدون جلسة هادئة على ضوء الشموع، لأنه ماكو كهرباء وما يقدر يسوي أي شيء. الأزمة الكهربائية بالصين بدت بعد ما قررت الصين تعطي معاهدة أو تتعهد أنه تقلل انبعاثات غاز ثاني أكسيد الكربون بسبب التغير المناخي. في المقابل توجه الصين لتخفيف الاعتماد على الفحم وخفض الانبعاثات أدى تم إلى إغلاق العديد من مناجم الفحم اللي كانت غير مرخصة أو غير ملائمة لإنتاج الفحم. هذا الشيء خلى أنه ارتفاع عالي بالنسبة أسعار الفحم. بنفس الوقت الصين مسعرة أو خالفت تسعيرة معينة للكهرباء، فالشركات الأهلية اللي تعتمد على إنتاج الكهرباء من الفحم كان الفحم بالنسبة لهم عالي ومرتفع جدا، بنفس الوقت هم ملتزمين بتسعيرة الدولة للكهرباء. هذا الشيء خلاهم يخسرون خسائر كبيرة واغلقوا الشركات، وهذا الشيء خلى نقص حاد بالكهرباء. لذلك اكو هواية مدن حاليا بالصين يتم القطع مفاجئ للكهرباء بيها. فانت تخيل انه ماكو كهرباء بالصين، منتجات او المصانع ما راح تشتغل، ماكو منتجات او قليلة منتجات، هذا يعني انه بالسوق راح تتوفر منتجات اقل او راح تفضى الرفوف بالمحلات التجارية، يعني المستهلك لو ما راح يلقى المنتج او راح يلقاه لكن بسعر عالي. ارتفاع الاسعار راح تكون بالفترة الجاية بشكل كبير جدا. مشكلة اخيرة عزيزي المشاهد وما اريد ادوخك بيها، النمسا ايضا قاعدة تحذر من شهور انه الكهرباء ممكن باي فجأة او اي وقت يكون قطع بيها. Das ist das Thema Blackout-Vorsorge. Und das, was so an einem Blackout الكهرباء كلها تطفى، يعني انه الحياة كلها توقفت بالنمسا. عزيزي المشاهد ممكن انت تسألني وتقول لي شنو هالاستشهاد؟ ليش انه انا دا اطرح لك كل هذه المشاكل بالعالم بدون رحمة ولا اي شيء؟ عزيزي المشاهد شوف، احيانا انه تحتاج انت تشوف بعض المواضيع، تقرأ او تسمع بعض الاشياء مو لشيء، وانما حتى تكون عندك
عين أوسع، رح نقدر نشوف المواضيع أو الأشياء بشكل أوسع. الأشياء اللي كنا ما نقدر نشوفها رح نقدر نشوفها، رح نقدر نفهمها وتكون عندنا عين الصقر. إذن لازم انت تشوف مو اكسبلاينز باستمرار والفيديوهات اللي انتجها حتى تكون لك عين الصقر يا صقر. حاليا خلونا نرجع هنا. خاف اليوم اختفي عنك بسبب قطع الكهرباء، فانا راح اختفي، ما راح تشوفني، ولكن صوتي راح يبقى على قدنا.